ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. النهارده بقى ايه؟ خامس يوم رمضان. هوريكم الفطار بتاعنا. هنعمله مع بعض. اول حاجة عملتها، انا عملت التسبيكة بتاعه المحشي زي ما انتم شايفين. قطعت البصلة وحطيت الطماطم بتاعتنا، ورحت جايه حاطه بقى ايه الخضرة زي ما انتم شايفين. وبعد كده بقى هنزل بقى ايه بالبهارات بتاعتنا، اللي هي فلفل اسمر، كمون، شطه، البهارات اللي موجوده عندك، وهقلبها واسيبها بس تاخد ايه تسبيكه صغيره كده. بعدين انزل بالرز بتاعنا. بعد كده رحت حاطه بقى ايه مقطعه البط بتاعنا، ورحت جايه حاطه له الميه، ورحت جايه ايه اول ما الميه غليت طبعا حاطه فيها ورق لوري، وحاطه بصلايه وطماطمايه وكده. غلت زي ما انتم شايفين. رحت جايه ايه نازله بقى بالبط بتاعنا بعد ما قطعتها كده اهي زي ما انتم شايفينها، وهسيبها بقى ايه تستوي عبال ما نعمل بقى ايه التسبيكه، نكمل التسبيكه بتاعه المحشي ونرجع لكم تاني. ورحت نازله بقى بالرز زي ما انتم شايفين كده، وهقلب بقى كده، اقلب يا معلم. واروح احضر بقى ايه ورق العنب اللي احنا هنعمله ايه محشي. زي ما انتم شايفين حضرنا اهي، ادي الخلطه، وادي بقى ورق العنب بتاعنا اهوت اللي مفرزينه. وده عشان خلص جبته بقى من اشتريته من فتح الله. بصوا لسه الشمع بتاعه عليه اهوت. فهنكمل بيه بقى، لو ده خلاص هنكمل بقى ايه من دوت. المحشي بتاعنا زي ما انتم شايفين اهوت، زي اللي معانا الباميه. هنعمل بقى حتى البصله اهي تحمر، وبعد كده هنزل بالطماطم بتاعتنا. نعمل ايه البصله بتاعتنا هي احمرت، ونزلت بقى بالطماطم. الطماطم ديت انا مفرزوها يا جماعه، طبعا مفرزوها قبل رمضان عشان تنفع كده في وقت ايه عزومه، في وقت تكون الطماطم غاليه، فتبقى عندك الحاجه موجوده في البيت. دلوقتي بقى عندي البهارات بتاعتنا: ملح، فلفل اسمر، كمون، شويه شطه، شويه بهارات، وعندي مرقه ماجي بودره. الماجي دي برضك بتخلي طعم الاكل حلو قوي، وبتخلي له نكهه جميله كده. هنقلب بقى كله كده ونسيب بقى ايه يتسبك. هسيبه بقى يتسبك واروح اعمل حاجه تانية. وكده بقى بعد ما اتسبكت الطماطم بتاعتنا، رحت جايه نازله بقى بالباميه زي ما انتوا شايفينها هي زي الفل زي الفل. هنسيبها بقى تستوي. وعندي بقى شويه عزبون كده كان عندي وفاضل شويه كده، فقلت بقى ايه اعملهم جنب المحشي كده بقى ايه بالمره اهمت. دول يجوا طبق كده ولا حاجه، فقلت بقى ايه اعملهم طبق جنب الايه جنب الاكل. كانوا فاضلين عندي، كنت عامله وكانوا فاضلين عندي. هعمل لهم بقى الخلطه بتاعتها ونرجع لكم. عملنا الحشو اهوت بتاع العزبون، شويه رز كده، كوبايه رز، وحطيت طماطم، وحطيت خضرة محشي والبهارات بتاعتنا اللي انتي بتحطيها. انا مورياكم الحاجات دي طبعا قبل كده، وعارفه ان انتوا بنات شاطرين وبتعرفوا تعملوا كل حاجه. زي ما انتوا شايفين اهوت، عشان انا بصور بس بايد واحده. ادي عملنا شويه اهوت، وادي الباقي هكمله بقى وارجع لكم تاني. كده بقى بعد ما خلصنا اهوت، هروح بقى ايه احط ميه على النار وانزله فيها. كده العصفون بتاعنا زي ما انتوا شايفين خلاص استوى اهوت. الحشي بتاعنا خلاص استوى ووطينا عليه. دلوقتي بقى ايه بعمل بعصج اللحمه عشان اعمل جلاش. البط بتاعنا استوى كده. عملنا بقى الملوخيه زي ما انتوا شايفين.
ادي الطشه بتاعتها. فراخ استوت، كله تمام تمام. ناقص بقى ايه الجلاش بتاعنا، ونعمل صينيه رز معمر. ودلوقتي بقى عملنا الرز المعمر زي ما انتم شايفين. حطيت عليه ماده دهنيه، السمنه اللي انت بتحطيها، حبه ملح وحبه سكر، وهبتدي بقى ايه احط عليه اللبن. خلصنا الرز بقى، قالوا لي لازم تعملي لنا صينيه جلاش. رحت قلت اوكي اعمل لكم، يا سلام بس كده انتوا تأمروا. ورحت دهنه الصينيه كده السمنه بتاعتنا، وهجيب بقى الجلاش وانزل بيه. وبعد ما عملنا الجلاش اتفضل ورقتين، رحت جايه بقى ايه عاملاها لهم كده سمبوسه كده بالجبنه وسمبوسه باللحمه المفرومه. وكده خلصنا الرز بتاعنا زي ما انتوا شايفين، وحمرنا العصبان، وعملنا طبق السمبوسه زي ما انتوا هو شايفين كده ما شاء الله. وعملنا المحشي، وخلصنا الملوخيه والباميه. والجلاش خلص، والفراخ التانية في الفرن زي ما انتوا شايفين هي والبط. يا رب يكون بقى الفيديو بتاعنا والفطار بتاعنا الجميل دوت عجبكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير وسبسكرايب، واللي ما شافش قناتي واول مره يشوفها يفعل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وكل سنه وانتم طيبين، وينعاد عليكم بالخير والبركات. باي باي.